السوشيال ميديا الحكايات اللي راهي تفرق بين الشعب الجزائري والشعب المغربي. انا كجزائريه وامثل كل الجزائريين، حتى يعني الشعب المغربي راني نحييكم وتحيه مني، وما كان له المناوشات. حنايا رانا مسلمين، والمغاربه والخوا والجزائريين رانا خاوه المغرب وهاتوا المغرب وها هو المغرب وها هو ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوتي الكرام متابعي الأفاضل، تحية لكم جميعا عبر ربوع الجزائر وخارج الجزائر، وأيضا الإخوة اللي راهم يتابعوا فينا عبر ربوع العالم. بغيت نوضح لك يا رئيس الجمهورية وبغيت نوضح للشعب الجزائري، شوفوا الصورتين، هذه الرباط، المملكة المغربية، عاصمة المملكة المغربية، كم تشوفوا فيها. هذا هو السبب اللي ما خلاوش الجزائريين يروحوا للمغرب، لانك لو كان تروح ديكوفري هذا الصوالح اللي تشوف فيهم، شوفها لو كان تشوف هذه الصوالح، يعني تجي تدخل العاصمه تتقيم، تخرج الوهران تتقيم، وين ما تروح تتقيم، يعني قلبك يجيك هكذا، يعني تولي غير وحدك قاعد تتقيا وتتقرع. شوفوا الحقيقه المره هذه، مش شيته يعني ولا راني شيت للمغاربه ولا لا، هذا واقع، هذا واقع. هذو المغاربه غير خوتنا، انا ما عنديش مشكل، انا عندي عقليتي انه نتكلم على مشاكل الجزائر. بس الكاسب عمان، كل العرب اخوان، بس الكاسب عمان. كسب تعاطف الجميع واحترام الجميع وتقدير الجميع، والمغرب كسب حب الجميع. المغرب قوي والأردن قادم. احنا فين؟ احنا فين؟ احنا موجودين فين؟ كنا الأول نقول اسبانيا، ألمانيا، ايطاليا، فرنسا، مش عارف مين. لا، احنا دلوقتي بقينا نعيش عصر المغرب في كرة القدم ويستحقه. هو شتيفنا هو وبينوا لي وجيبوا بحاله. جيبوا لك سوس، يلا قول شي كلمه. حبيبي هزيمه صعبه اليوم. لا بس ما شاء الله عليهم، يعني ألف مبروك للمغرب وهارد لك للأردن. الأردن قدموا مباراة مرتبة، فإن شاء الله المرات الجاي ألف مبروك. هزيمه صعبه اليوم. لا ممتازة، أداء أردني مشرف ولعب حلو من الطرفين وتحكيم ممتاز والحمد لله، وهارد لك للأردن ومبروك للمغرب. كيفاش شفت المباراة اليوم؟ ما شاء الله مباراة ممتازة جدا، يعني مباراة حلوة كثير، وهارد لك للأردن ومبروك للمغرب. المغرب ولمنتخب المغرب، وبالنهاية هارد لك لمنتخب الأردن، وماتش كان كثير حلو ورائع. كيف شفت المباراة؟ المباراة رائعة جدا، رائعة جدا، رائعة جدا، والجو كثير حلو. صح كان مطر بس ما شاء الله الجمهور كان كله متفاعل، وكلنا كنا مبسوطين، هذا أهم شيء. كيفاش شفت المباراة اليوم؟ مباراة جميلة، رايحة جاية، جون هنا وجون هنا، وفي الآخر المغرب حسمها بالخبرة والتطور الكبير للكرة المغربية. مبروك علينا وعلى اللي فرحوا لينا من لقب ميداليه من مجمل نجمه والى الامام ان شاء الله دائما الافراح. وغادي هذه الفرحه هذه كنشاركوها مع الناس اللي عزيزين علينا واللي باغيين لنا الخير كما حنا باغيين لهم الخير. في هذا الفيديو هذا غادي تشوفوا الناس اللي كيبغوا الخير للناس الاخرين، وغادي تشوفوا الناس الحاقدين. في هذا الفيديو هذا غادي تشوف واحد الشعب اللي حاقد وواحد الشعب اللي كيبغي الخير للشعوب الاخرى. تفرجوا معنا حتى الاخر، ما تنساوش تخليو لنا لايك وبارطاج، وما تنساوش تخلوا لنا تعليقات ديالكم وشكون احسن جمهور ولا شكون احسن اللي عطى تصريح في هذا الفيديو هذا. يلا نخليكم حتى نور الفيديو نكملوا. حبيبي هزيمه صعبه اليوم. لا بس ما شاء الله عليهم، يعني ألف مبروك للمغرب وهارد لك للأردن. الأردن قدموا مباراة مرتبة، فإن شاء الله المرات الجاي ألف مبروك. هزيمه صعبه اليوم. لا ممتازة، أداء أردني مشرف ولعب حلو من الطرفين وتحكيم ممتاز والحمد لله، وهارد لك للأردن ومبروك للمغرب. كيفاش شفت المباراة اليوم؟ ما شاء الله مباراة ممتازة جدا، يعني مباراة حلوة كثير، وهارد لك للأردن ومبروك للمغرب.
المغرب ولمنتخب المغرب، وبالنهايه هارد لك لمنتخب الاردن، وماتش كان كثير حلو ورائع. كيف شفت المباراة؟ المباراة رائعة جدا رائعة جدا رائعة جدا، والجو كثير حلو. صح كان مطر بس ما شاء الله الجمهور كان كله متفاعل، وكلنا كنا مبسوطين، هذا أهم شيء. كيف شفت المباراة اليوم؟ مباراة جميلة، رايحة جاية، جون هنا وجون هنا، وفي الآخر المغرب حسمها بالخبرة وتطور كبير للكرة المغربية. الكرة المغربية والكرة الإفريقية كيفاش؟ طبعا الكرة الأفريقية طبعا احنا طبعا أفارقة، لكن تطور كبير في المنتخبات المغربية من تحت، من المنتخب الشباب للناشئين للمنتخب الأول فحصاد. حاليا موسم الحصاد من الكرة المغربية، فعقبال إن شاء الله الأمم الأفريقية. يعني الحمد لله رب العالمين، بنحيي منتخب النشاء مع الأداء البطولي، ويعني وهي روح رياضية إن شاء الله، وألف مبروك للمنتخب المغربي. برشا تأثر نشوف فيك. نعم برشا تأثر. يعني مثل ما قلت لك هاي روح رياضية، يعني كرة يعني، ومنظلنا إخوة وعرب، وألف مبروك للمنتخب المغربي. هزيمة صعبة اليوم. نعم صعبة، ومبروك أول شيء لإخواننا المغربيين، كلياتنا إخوان ومسلمين وعرب، مبروك. بس احنا كأردنيين يعني زعلنا على التقصير اللي صار مننا يعني شوي هيك من بعض اللاعبين. جولين دخلوا ببلاش، وجولين راحن علينا ببلاش، ولكن الفوز يعني أكيد يكون لفريق معين، ومبارك، والحمد لله رب العالمين على كل شيء. الله يعطيك العافية. أداء كبير للأردن اليوم، لكن ما كفاش بالفوز على المغرب. والله ألف مبروك للمغرب مبدئيا، فريق قوي، وهارد لك للأردن، ولكن بتوقع انه في مس اندرستاند في الهدف الثالث ما بينه وبين المغرب، ولكن كل التوفيق للفريقين. مباراة كانت رائعة، وان شاء الله للافضل للفريقين. أداء كبير لكن هزيمة صعبة اليوم. الحمد لله الحمد لله على كل حال، بكفي انه وصلنا لهيك مرحلة. الحمد لله بيض وجوهنا واحنا معهم قلبا وقالبا فايزين، خسرانين احنا مع النشامة للموت، ونعم احنا اردنية، والنعم احنا اردنية. الحمد لله هذا بكفي. وهزيمة صعبة اليوم. للأسف هارد لك للأردن، تمنينا الفوز بعد كأس آسيا، كانت مباراة يعني دمار، بس الحمد لله وألف مبروك لأخواننا في المغرب، في الأخير كلنا عرب وشعب واحد. الله يخليك. شنو تحب تقول؟ عجبتك المباراة؟ أبدا ما عجبتني صراحة، الحكم غير عادل أبدا، وكان لازم يعطوا أكثر بنالتيز للأردن وهيك، بس للأسف يعني الحكم ظالم، شو بدنا نحكي. خلصت البطولة العربية واحنا خلصنا معاها، خلصنا بالتأكيد، خلصنا من قمة الاحترام إلى قمة الاستهتار، من قمة التقدير إلى قمة عدم المبالاة، اللامبالاة. للأمانة الشديدة احنا تعاملنا مع هذه البطولة بكل معاني التهاون. في نفس الوقت كل الفرق المشاركة اتعاملت معاها بكل معاني الاحترام. بطولة ولا أحلى ولا أروع، كان نفسنا منتخبنا يكون في اليوم النهائي ده، لكن مش هنتكلم تاني عن الموضوع ده إلا لما نحكي عشان نقول السلبيات عشان نوصل للإيجابيات. النهاردة النهائي كانت المباراة ما بين المغرب والأردن. مباراة شوطها الأول كان عادي، شوطها الثاني كان غير عادي. مباراة حضرها حوالي 85,000 متفرج على ملعب لوسيل. المغرب بتتقدم بهدف من بعد نص الملعب لأسامة طنان، والأردن ترجع الشوط الثاني تتعادل عن طريق علي علوان، ثم يسجل علي علوان مرة تانية، والكل بيجهز وخلاص وبيربطوا الكرافتات، لكن عبد الرزاق حمد الله البديل ينزل سجل هدف التعادل. تروح لوقت اضافي، الاردن يسجل هدف رائع وجميل لكن يتلغى عشان لمسه يد، ثم حمد الله من جديد سجل هدف الفوز في الدقيقه 100. الاردن كسب تعاطف الجميع واحترام الجميع وتقدير الجميع، والمغرب كسب حب الجميع. المغرب قوي والاردن قادم. احنا فين؟ احنا فين؟ احنا موجودين فين؟ كنا الاول نقول اسبانيا، المانيا، ايطاليا، فرنسا، مش عارف مين. لا، احنا دلوقتي بقينا نعيش عصر المغرب في كرة القدم، ويستحقوا، يستحقوا بجد، يستحقوا.
هتتكلم عن مدربين هقول لك سكتاوي، مش عاجبك السكتاوي هقول لك رجراجي او ركراكي، مش عاجبك هقول لك محمد وهبه وهلم جره. هقول لك منتخب اول، مش عاجبك منتخب اول هقول لك منتخب تاني، مش عاجبك منتخب تاني او منتخب اولمبي هقول لك طب يلا بينا تعال نروح على منتخب الشباب، مش عاجبك او تعال نروح على منتخب الناشئين. سيبك من المغرب، عندهم امكانيات ومشروع محمد السادس وعندهم حواديت. يعني هذه اجمالي بعض التغريدات او بعض البوستات مثل ما قلت لكم، وكثير من الاشياء اللي قاعد تحدث في هذه البطوله الجميله. وبالذات انا اليوم انا فرحان جدا سيدي علي بمباراه نهائيه جميله حلوه فنيا جماهيريا، تدخلات المدربين، قتال اللاعبين، متعه الاجواء، سواء كان في حكم سواء كان كل شيء جميل، حتى الامطار بالنسبه لي كانت جميله جدا الحمد لله. صح. بقوه. على كل حال المغرب بدنا نتكلم على الأردن. الأردن تكلمنا عليها البارح والبارح تكلمنا قلنا هذا الفريق هذا يدافع مليح ويغلق ويحافظ على الدفاع تاعو ويعرف يهاجم. هذه شفناها فيه واليوم قالنا شفناها فيه، ولكن اليوم انا على حسب رايي في المقابله تاع اليوم داروا غلطات في الدفاع. هذا الدفاع اللي شكرناه بزاف هم داروا فيه الغلطات تاع هذا تاع كي ولاو 2-2 والهدف الثالث. توجور كاين المدافع تاع الاردن الرواق اللي يلعب في الرواق الايسر دايما هذيك البلاصه فارغه وهما يستغلوها المغاربه يستغلوها ويسجلوها. الهدف الثالث كيف جا من جهه نفس اللاعب قالنا سجلوها. أنا جزائري، تحية المغرب وديما مغرب وعاش الملك محمد السادس وتحية المغرب وان تو تري فيفا المروك ما كاش الجيري فيفا المروك. يا صاحبي قبل زايدين نغزة شوية هاتوا اش الحريرة. حتى كيفاش قوى البكا خاي السلامي قصيتي لينا السعودية كنا كنتمناو نطيحوا معاها. قلنا شي ما كاين مشكل ولد بلادنا أولى حيت داز ماشي مشكل. جيتي كتقول الجماهير الأردنية ما تقولوش هاتوا المغرب، إلا قلتوا هاتوا المغرب راه يعطونا قتلة. ما فهموا والو الآخرين. أنا جزائري، تحية المغرب وديما مغرب وعاش الملك محمد السادس وتحية المغرب وان تو تري فيفا المروك ما كاش الجيري فيفا المروك. والله يا خويا لا صافي بليزير بحال اللي كيشكون لي زالجيريان اللي تشوشوا والله العلي العظيم صافي بليزير. نتوما راكم فور في الكره في السياسه فاش ما جيتونا راكم فور ماشي غير الجيري راكم فور على لا نهضروا صح خاوه مي بصح المروك راكم فايتينا بلي فور صافي بليزير والله لا راكم رافعيننا ورافعين راسنا. يا صاحبي قبل زايدين نغزة شويه هاتوا اش الحريرة. شتي صراحة دابا تشرب الحريره مورا الماتش. فيديو اخر. حاولك البس في المروك حبيبي يلبس بالويفي ولا كام ولا كليم يا جدك كحل والله غير الشباب بسم الله ما شاء الله. صلي على النبي. انا عندي 2 كاس عرب، انت كم كاس عرب؟ سؤال بس حبيبي السؤال بس كم كاس عرب؟ اسمع لا تقول لي كل مباراه ولها ظروفها. شوف لا انا عندي 2 كاس عرب، هنا واحد الاردن والمغرب.
عرب. لا ما لا صلاح، لا تقول منتخب اول ولا منتخب ثاني. اسمع احنا عندنا كم؟ 2 كاس عرب، 2 كاس عرب. انا عندي كم كاس اسيا؟ عندي كم كاس؟ كان المغرب في نهائي كاس العالم، وين كنت انت؟ لا تقول لي بشجع. كم كاس اسيا عندي؟ كم كاس؟ كان المغرب في نهائي كاس العالم، وين كنت انت؟ لا تقول لي بشجع. لا طب اسمع، لما كان المغرب بيلعب مع الكبار 6 كاس رابع، لما كان المغرب بيلعب مع الكبار. اسمع انت بتخليني. سميتي اردن والمغرب. اردن والمغرب. ايه خذيتي ولكن ما تسكريش يا صغريت. اسكت واش اردن؟ ايه تريد مسنق انت؟ عبديله تريد هذا عبديله. اردن والمغرب هذاك الشيء مزيان. المغرب رياضية، لكن داك الشيء يكون مغيز. غير كنتو معاك راه لما دات صح. راه العباد مليون. هذو راك تيدافعوا ولا غير؟ انا ندافع. ما عندك على الخير والخمير وسدير بديك كلش قل من هذا. صافي نسكت. ايه وحسنك غبالة كتوجد. مالو مخلوع، هذا مالو مخلوع. كل العرب اخوان بس الكاسب عمان، كل العرب اخوان بس الكاسب عمان، كل العرب اخوان بس الكاسب. 1 2 خميس لانه خميس يا وليده سبط العراق مغرب فاقق. الو والوليده سبط العراق مغرب فاقق. هو شتيفنا هو وبينوا لي وجيبوا بحاله. جيبوا لك سوس، يلا قول شي كلمه. والله شفقت على مدرب المنتخب المغربي، شو بمد ايده واللاعبين ولاعيبه الاردن شكلهم زعلانين ما رضوا يسلموا عليهم. هون انا متاكد انه الجماهير الاردنيه مش رح ترضى باللقطه هاي، لانه لازم يكون بين المنتخبات العربيه روح رياضيه اكبر من هيك. مش حلوه والله. ادري منو انت ارجنتين، برازيل، فرنسا، منو انت؟ المنتخب المغربي اللي محقق رابع العالم وبطل العالم للشباب، بطل كاس العرب، واسماء ونجوم، كل تواضع واقفين ومسوي لكم ممر شرفي يا منتخب الصدفه، تجون ما تسلمون عليهم. تصرف غير مقبول. لقطة مستفزة يا جماعة، عدم مصافحة لاعبي الأردن للمدرب المغربي بعد المباراة، لقطة مش حلوة أبدا، حق لاعبي الأردن. المدرب المغربي بس كان حابب يحيي لاعبي الأردن بعد المباراة. كرة القدم يا جماعة هي احترام متبادل، هي تقبل الخسارة. هذه أكثر لقطة محزنة ومستفزة في نفس الوقت، وتبين قلة الاحترام من لاعبين الأردن تجاه مدرب المغرب. مدرب المغرب مد يده لمصافحة لاعبين الأردن، مواساة لهم، إلى أنهم ما ردوا المصافحة بل تجاهلوا المدرب وراحوا لمنصة التتويج. المصيبة والكارثة مو هنا، المصيبة والكارثة حارس الأردن أبو ليلى قبل 3 أيام أو يومين مع سالم الدوسري كابتن السعودية طلع وقال رسالتي لسالم الدوسري: أتمنى التواضع، أنت لاعب كبير، قبل المباراة لم يسلم علينا بشكل جيد، وحقيقة استغربنا جميعا ما قام به. طارق سيكتوي مدرب المنتخب المغربي اللي شارك ببطولة كأس العرب، تعرفون هذا المدرب احنا المنتخب العراقي قابلناه واجهناه بأولمبياد باريس 2024 اللي خسرنا من المغرب 3-0. كان المنتخب المغربي على طاقة ومستوى عالي، منتخب خارق، كان من الممكن انه يعني ينهي المباراة اكثر من هاي النتيجة، ولكن كانوا شوية عندهم رحمة. البارحة بعض لاعبين المنتخب الاردني بعد خسارتهم بطولة كأس العرب صراحة تصرف كان مخجل وسلوك مو حلو بدر من اللاعبين. انه مدرب طارق سيكتوي رغم انه يفايز ومنتصر واخذ البطولة ولكن كان متواضع. لاعبين المنتخب الاردني بعضهم ما ردوا السلام عليه ولا اعتبروا له اعتبار، ولا كان تصرف غير لائق وما بأي تقدير. تعرفون هذا المدرب يعني ثروة للمنتخبات العربية وللجمهور العربي. مباراة البارح الأردن والمغرب مباراة قمة، بس خربت بآخر شيء. فريق أبو ليلى الرجال مدرب المغرب ماد يده بيسلم من كان بده يديك مسلم وما يتصلح يا أخي، منظره ما هو زين، حنا كلنا واحد. والله منظر ما هو طيب
فردي، لأنه بعديها مباشرة علي علوان ظهر بلقطة جدا جميلة ومميزة وهو حاضن المدرب المغربي بكل روح رياضية. التصرف هذا لو كان متعمد والتجاهل المتعمد، الاتحاد الأردني لازم يتخذ إجراء صارم مع هاللاعبين، لأنه أكيد هالتصرف ما بيعكس أبدا الروح الرياضية اللي بيتمتع فيها المنتخب الأردني ولاعبين المنتخب الأردني، أيضا الجماهير الأردنية. شاوين يزيد الشالة من بعيد ما يطلع ينتقد تصرفات لاعبين منتخب بلاده. قبل يومين طلع انتقد سالم الدوسري وقال سالم سلم علينا بتكبر، وهو كذاب قسم بالله العظيم. سالم سلم عليهم حال حال اللاعبين. بس البارحة هاي اللقطة الغير اخلاقية لك هو طارق السكتيوي، انت سامع من نقول له هذا البشر خلقه واخلاق؟ اي والله العظيم خلقه واخلاق. شنو هالتواضع؟ ايش هالمدرب؟ يقول من تواضع لله رفعه. التواضع حلو. يقول من حطيت قائمة المنتخب المغربي المشاركة في بطولة كأس العرب دعيت من الله سبحانه وتعالى انه انا ما اكون ظلمت لاعب. وانتو يا لاعبين المنتخب الاردني ايش دعوة هالتكبر والتعالي؟ منو انتو؟ برازيل زمانكم؟ لك وينكم منتخب ما عنده بطولة؟ واذا صعد نهائي كأس اسيا؟ واذا صعد نهائي كأس العرب؟ استتشنوا يا عم استتشنوا. في لحظة تتويج المغرب ببطولة كأس العرب ظهر اللاعب سليم عبيده وهو ما سلمش على كابتن طارق السكتاوي، وطلعوا العالم اللي الله يهديهم ويسامحهم ويقول لك بص دي اخلاق الأراضنة والأردنيين والنشامة وبص اخلاقهم. مع انك لو تشوف لقطة زي دي هتلاقي ان عادي لعيبة كتيرة جدا من الأردن سلمت عادي على كابتن طارق، لان كابتن طارق السكتاوي شخصية محترمة. حتى ان اللاعب سليم عبيد نفسه طلع وقال لك ان انا بعتذر لكابتن طارق ودي مش من اخلاقنا، وانا والله كان عن غير قصد عني، وعادي يا جماعة والله ممكن تحصل. فما لها داعي ابدا اي نوع من انواع المشاحنات ولا الفتن ما بين الشعبين. يا اردني ترى اخوك المغربي بيحبك بالزاف، يا مغربي ترى اخوك الاردني بيحبك، بس هو كشري يعني. حتى هو لو كان كسبك امبارح كان يقول لك هارد لك كابتن، فاهم؟ دي طبيعته، هو كده كشري بس يعني والله صدقني طيب وبيحبك. انت يا مغربي وانت يا اردني ما تنساش تعملوا له فولو. البارح مر ما خلص النهائي بين الاردن والمنتخب المغربي شفنا هذه اللقطه اللي دارها لاعبين المنتخب الاردني للسكتيوي، كان راح يخمس معاهم وما حبوش يخمسوا معاه. اوكي، على بالنا انه في النهائيات الخساره تكون صعيبه، ودائما الفرق ما تقبلش خسارتها في النهائيات، خصوصا النهائيات اللي تلعب فيها مباراه كبيره. لكن انا نشوف انه انت لاعب في منتخب وتلعب في بطوله كبيره لازم تكون لاعب محترف. اللاعب المحترف واللي يكون شارك في بزاف بطولات وربما يكون خسر بزاف بطولات يعرف انه هذه البطوله ماشي نهايه العالم، وانه لما مدرب الخصم يعطي لك يده تخمس معاه عادي، لانه هذا ما راحش يقلل منك ولا من منتخبك ولا من شخصيتك، وانه تتقبل خساره كما هي كما اي خساره اخرى. التصرف هذا صراحه انا ما عجبنيش، لانه كما كيصرى للسكتيوي كان قادر يصرى لاي مدرب تاع منتخب اخر. انا شوف انه الخساره جزء من اللعبه، يعني انك خسرت بصح قدمت مباراه كبيره والعالم كامل شافك انك قدمت مباراه كبيره، كنت تخلي هذيك الصوره الجميله انه الناس تحترمك وحتى الخصم يحترمك. لانه تشوف انه سكتيوي راح يطبطب على اللاعبين رغم الخساره، لانه كان حاس وش راهم حاسين اللاعبين، حب ينقص لهم الضغط، حب يلحق لهم فكره انكم كنتوا احسن، كنتوا افضل، قدمتوا مباراه كبيره. لكن للاسف هذه الصوره انا ما نحبش نشوفها في النهائيات، وما نحبش نشوف اللاعبين يتعاملوا مع الخصوم بهذه الطريقه. رايكم في هذا الموضوع؟ دايرين عليك كي دايرين هادو دي موفي بيردون الله ينعل الراس تاعكم. عليك اونترينور قايس يدها مخلي يدها معلقه، عشاف تثبتها خسرت فينال هذه بوله اخويا، هذه بوله تربح تخسر بصح نورمال لادفيرسير جا دار لك سلام، اون بليس اونترينور جا دار لك سلام، دير له سلام ما فيها والو. علاش جايين دايرين كي الخرا ديك والله العظيم. شوف هما نتوما انا على بالي نتوما ما بكم زعما اللي خسرتوا فينال، بكم اللي خسرتوا كونتر المغرب، والمغرب معدوده مع عرب افريقيا. يا مليح لكم صاي مليح لكم، والمغرب اعطوهم العصير ديال الليمون في كاس كبير هكا وما دير السلام. هذيك يدك الله يجعل ربي تنقطع كي انت كي هذوك اللي راهم جايين من موراك صاي. سكيتيوي مسكين عاقل والله لا عاقل سكيتيوي، ما ديك نهار استهدر مسكين عاقل انسان عاقل. جديكم السلام زعما يواسيكم على خسارتكم. شراك باغي يعطيك كوب ضرب يعطيها لك، بدا يعطيها لك، ها بيعوا شويه راه وشرو كوب ضرب ونوري. كفاك تواضع يا سكيتيوي. شفت واش دار البارح لاعب اردني مع سكيتيوي؟ كفاك تواضع، انت اللور عليه، تا بروفيسيونيل، تا كاليتي، سناب دراغو،
طراجي كونتيتي كاليتي نتا بروفيسيونيل ديجا كنسبق لك ماركيت بيد ماراثوني نتا بالك الناس كاع تعرفك ومقادراتك وكاع واش كاين كافاك تواضع نتايا بروفيسيونيل. على بالي من تواضع لله الله رفعه، بصح ماشي مع هذا. شفتوا واش دار لك والله عنده الحق سالم الدوسري كيما قيموش كاع. سالم الدوسري عنده الحق كيما قيموش. وما داك بدا يبكي في ندوه صحفيه، بدا يبكي سالم الدوسري وكاع منا. على بالي واش دار سكيتيوي يتواضع منا، بصح سكيتيوي ما تقدرش تتواضع مع هادو. شفتوا واش دار لك؟ اسمك ثقيل، هذه هي اللي تحترم اسمك يا سكيتيوي. كارثه والله كارثه تاع بصح. كأس إلى الأردن إن شاء الله شاء القدر، وأن السعودية لم تفز، لذلك غدا سأذهب إلى المباراة السعودية مع الإمارات، وإن شاء الله المرتبة الثانية خضراء، ودائما خضراء مثل الجزائر. تحية الجزائر وتحية الجزائر وتحية السعودية، والكأس إلى الأردن إن شاء الله. الله بلاها يا أهل الأردن، دخيل الله بلاها يا أخي، دخيل الله. وقعت المصيبة يا جماعة، ذكاء اصطناعي يا أهل المغرب، أنا شايفها المقطع ذكاء اصطناعي يا جماعة. بلاها كلمة هاتونا يا مباراة قوية أمام المغرب، قدها وراح نكون قدها وراح ناخذ الكاس باذن الله. يعني اهل المغرب قهوتهم مشروبه ومنسفهم علينا. اوه كلام قوي، مبروك. الله يبارك فيك يا رب. مباراة قوية، لكن قدرتوا تفوزون بالمباراة نهائي مبكر. احنا قدها حنفوز والمغرب حنفوز علينا. بعد في منسف 9 نقاط في المجموعات، وهلا فزنا على الفاينل. الكاس لنا. الكاس بعمان، يعني الكاس بعمان اكيد باذن الله اكيد. موفقين يا رب. الله يخليك. ختموها هارد لك مقدمه يا غالي. فلا تتعبوا حالكم بالخطط والتكتيكات، لانه كلمه السر معنا. مدربنا حافظكم صم وعارف من وين. يا اهل المغرب اسمعوا هاي الكلمه منيح. مفكرين حالكم رح تفاجئونا بالنهائي؟ ابدا. نسيتوا مين مدربنا؟ ابنكم ومنكم وفيكم، يعني بيركم وغطاها عنا، كاشف اوراقكم وعارف اسراركم واحد واحد من الحارس المغرب. مباراة قوية جدا، ما في قوي قدام النشامة، اللي بيلعب قدام النشامة بلبسوا البجامة. والمقولة اللي يعني اتوقع كل البطولة شافوا الأردن ومنتخب الأردن وجماهير الأردن، اللي انت راح تسمع هسه مقولة هاتونا المغربية، هاتونا المغربية، هاتونا المغربية. هاي رسالة النشامة، والله قلت لكم اياها. النشمي ما بيعرف قدامه اي فريق، والله باذن الله همتنا بلاعيبتنا قويه. 11 نشمي عن 11 مليون في الاردن، لو يعطونا مساحه ملعب كبير يسهل الجمهور الاردني لتلاقي كل الاردن في قطر، صدقني. نبارك الكابتن الكاس. بخير اخوي كابتن عبد الله يعطيك. كابتننا حمد الله، ايه الاخبار؟ مبروك. الله يبارك فيك. طبعا بارك كابتن حمد الله الكاس، وانتواجد معاكم ان شاء الله مره ثانيه. شكرا حسن. لا خليك معنا لا خليك معنا لحد الان ما خلصنا. نرحب بهذا البطل الذي قدم الكثير مع منتخب المغرب في احد ابرز اللقاءات، خصوصا في لقاء نصف النهائي، وايضا في اليوم في اللقاء امام الاردن في نهائي كاس العرب 2025. الف مبروك كابتن. الله يبارك فيك. يعطيك الصحه والعافيه. صراحه ظهرت بوجه مختلف. العاده انا احب اخلي محمد ابو تريكه يوجه اسئله للاعبين، لكن انا الان لا خليه يعطينا اسيستات. اسيستاته روعه بصراحه. اسالني انا مجرب. حمد الله، انا اعرفك اولا على الصعيد الشخصي، واعرف ان حمد الله انسان بمعنى الكلمه، انسان يرغب في تقديم الكثير مع المنتخب المغربي او اي نادي لعب له في يوم من الايام حمد الله. لكن دائما اشعر بان حمد الله يجب التعامل معه مع الجانب العاطفي بشكل اكبر. عندما يرتاح حمد الله يقدم كل شيء، سواء كان مع نادي او مع منتخب. والحمد لله، يعني اولا انا جد سعيد بمعرفتك الشخصيه. الله يسلمك. ولي شرف كبير والحمد لله، يعني كل الانديه اللي لعبت فيها يعني استطعت اني اقدم شيء لها،
لكن دائما المنتخب الشيء الناقص بالنسبة لي، يعني شيء ما قدرت أو ما يعني كيف اشرح لك، يعني ما جات الفرصه المناسبه لتمثيل المنتخب. بالضبط، يعني خليها هذه مختصره، خليها كذا بعيدا عن الان فرحه يعني. بالضبط. فالحمد لله يعني رب العالمين كتب لي اني اكون مع هذه المجموعه في هذه الكأس الكبيره مع مدرب يعني قدير جدا، والحمد لله في آخر المطاف قدرت أني أساعد المنتخب أنه يفوز بهذا الكأس، وأنا سعيد جدا بهذا اللقب يعني. العصفورة قالت لي أن أنت بعد الطرد قلت أنا هجيب الكأس للمغرب. صح ولا لا؟ اي، لانه في الحقيقه يعني لما اخذت الكارت الاحمر وما كان يعني في نيتي اني اضرب المدافع، لكن صارت انتقادات كبيرة جدا. أنا يعني متفهم الانتقادات هذه لأنه كانت من ضمن الجماهير اللي كانت. هذا ابنك؟ اي ابني. شو اسمه ابنك؟ أمير. أهلا وسهلا. أهلا وسهلا. لازم نرفعهم. ارفع أنت واحد وأنا واحد. هذا منو؟ هذا ريان. وهذا أمير. هذا ريان حمد الله. الله يخليك. وأمير حمد الله. أهلا وسهلا. شو اسمه؟ أمير ريان. ايه انت حبيت ريان. حبيتها عشان نادي الريان. الله يخليك. الانتقادات كانت يعني قوية جدا جدا، لكن الحمد لله يعني عندي مناعة عليها. فكلمني واحد صديق اللي هو أشرف، ويعني يبي يوازيني على الأحمر وعلى الانتقادات، فقلت له ما عليك، أنا ثقتي في رب العالمين كبيرة، وإن شاء الله راح يعوضني، وحكون أنا السبب الرئيسي في أخذ هذا الكأس إن شاء الله، والحمد لله صارت يعني. نعم. طبعا الزميل محمد سعدون الكواري حاب انه يتكلم معك. الآن راح تسمعه في السماعة عندك. تفضل محمد. شكرا عبد العزيز. اول شيء نقول حق حسن منور شاشه ومبروك نجاح البطوله. كابتن عبد الرزاق مساء الخير، الله يخلي لك امير. طبعا عشان ولد عمك وكل الاسره. لا يعني حقيقي لان فعلا هم نجحوا صراحه في تنظيم هذه البطوله. كابتن عبد الرزاق يعني انت عارف ان انا على المستوى الشخصي معجبين فيك من زمان يعني بعيد جدا، لكن انا ودي اوقف قليلا عند القوة الذهنية اللي تميز فيها حمد الله. أنا تابعت مشوارك ما شاء الله من الصين إلى الجيش إلى الريان إلى الرباط الصليبي والعودة من الرباط إلى النصر إلى الاتحاد إلى الشباب إلى كأس العالم للأندية مع الهلال. في كل مرة كنت تمر بتحديات، مع ذلك كنت تنجح نجاح ذهني. في بداية الاستوديو قبل بداية المباراة النهائية كنت أتحدث مع يوسف شيبو، ذكرت له بأن حمد الله متعطش لإنجاز بقميص المنتخب المغربي ويريد تحقيق هذه البطولة. نزلت في الشوط الإنجاز بقميص المنتخب المغربي ويريد تحقيق هذه البطولة. نزلت في الشوط الثاني سجلت أهم هدفين في هذه البطولة المنتخب المغربي، واثنين من أهم الأهداف في مشوارك الكروي الكامل. مبروك. الله يحفظك أخوي محمد، وحتى أنا يعني لي شرف أنك صديق، برغم ما مو عندنا يعني تواصل كثير، لكن يعني احترمكم واقدركم. ان شاء الله قريبا اتشرف اشوفك وجه لوجه، ازورك في الرياض ان شاء الله. الله يحفظك. يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا اليوم الكبير هذا. الله يخليك. ف يعني ما اقدر اقول انها قوة ذهنية، لكن يعني الانسان المكافح لما يكون مكافح من صغره فيبقى مكافح يعني طيلة عمره، وهذا الشيء اللي فيه حمد الله. يعني أنا إنسان مكافح، إنسان طموح، إنسان يحب الفوز، إنسان يحب يعني يكون الأول يعني بكل صراحة. والحمد لله سويتها كما قلت يعني مع كثير من الفرق، لكن كان باقي شيء ناقص لي اللي هو المنتخب، والحمد لله يعني رب العالمين كتبها. بس انت تتفق معي انك كنت بحاجه لانجاز بقميص منتخب مغربي. انا شاهدتك في دقائق في الشوط الثاني مباراه كرواتيا في كاس العالم، في الشوط الثاني في مباراه منتخب فرنسا. اشعر بان حمد الله لم يكن قد قدم ما يستطيع تقديمه المنتخب المغربي، وبالتالي جاءت هذه البطوله لتؤكد امكانياتك الفرديه اللي كلنا نعرفها، لكن دائما كل لاعب يريد تحقيق انجاز كبير بقميص منتخب بلاده. نعم أنا متفق معك، لأنه طيلة السنوات أنا على فكرة أول مباراة لعبتها مع المنتخب الأول قبل 15 سنة. يعني تخيل معي 15 سنة ما لعبت فيها لا كؤوس إفريقية ولا شيء.
بالرغم من أني كنت يعني متميز مع الفرق، لكن ما أخذت فرصتي. لكن ما استسلمت، يعني بقيت إلى 35 سنة الحين أنا في عمري، فما استسلمت وكنت أنتظر في الفرصة المناسبة، والحمد لله هاي الفرصة المناسبة. هذه هي الكأس الغالية والتي فاز بها منتخب المغرب، متواجدة الآن هنا. شكرا لمحمد سعدون الكواري. عبد العزيز يوسف يبي يتكلم مع حمد الله. يوسف شيبو لعب بكاس العالم. حمد الله يوسف شيبو وسجل هدف تاريخي في مرمى المنتخب المغربي طبعا في كاس العالم 90. تفضل يوسف. اولا مبروك يا حمد الله على هذا الفوز وعلى هذا يعني هذا اللقب هذا اللي كنتي تستحقه. نتمنى ان شاء الله ان ولد اسمه ريان نفس اسم ولدك. ابو ريان ونتمنى ان شاء الله باش تكون فرحان انت وعائلتك ان شاء الله، وتحس بالله راك عطيتي انت شي حاجه للمنتخب الوطني ان شاء الله، وكنتي قائد وكنتي مميز وكنت حاسم في الوقت اللي احتاجك فيه الفريق. ظهرتي هذيك الشخصيه ديالك رغم انك كنتي بديل ودخلتي وبينتي هذيك الشخصيه ديالك وهذيك روح الجماعه، ونتمنى لك الخير وتنشكرك مره اخرى وبالتوفيق ان شاء الله في مسيرتك مع النادي ان شاء الله ومسيرتك الرياضيه ان شاء الله. الله يعني انا ارد عليه بالعربيه ولا بالدارجه المغربيه؟ بالدارجه خذ راحتك. خلها بالمغربيه، بالدارجه المغربيه احسن. الله يحفظك خويا يوسف، شكرا بزاف. انت يعني رمز من رموز الكره المغربيه ولي شرف هذه الشهاده اللي قلتي في حقي، والحمد لله يعني ما كيهمش انني نكون بديل ولا اساسي ولا اكثر ما كيهم انني نجيب هذا الكاس، والحمد لله جبناها وهذا من فضل الله سبحانه وتعالى. مبروك. انا عايزك قبل ما ننهي الحوار عاوزك توجه رساله للمنتخب المغربي الوطني قبل كاس الامم الافريقيه. لعبها صح والله حسان. هذا احلى يا اخي انا بطلع برا وخليك مذيع انت. سؤال ممتاز. هذا اسيست، هذا اسيست. حبنا لوطننا هو اللي خلانا نرجع مرة أخرى نلعب مع المنتخب. أكيد أني أتمنى يعني من كل قلبي وصادقا أن المنتخب المغربي يفوز بكأس إفريقيا، وخصوصا أنها حتكون في بلادنا، لأنه إحنا متعطشين لهذه الكأس أكثر من أي منتخب آخر، وعندنا إمكانيات، عندنا كل شيء أنه نفوز بهذه الكأس، وإن شاء الله دعواتك معنا أخويا أبو تريكة أن نفوز بها. لا مصر الأول. كل التوفيق لك. العيال المساعة قاعدين يحاولون يعني يسحبونك من الفيديوهات، وأنا مقدر جدا مجهودك بصراحة والتزامك مع منتخب المغرب، فأنا أعطيك طبعا حرية الذهاب إلى العائلة. الله يحفظكم. شكرا لكم. شكرا لك يا حمد الله، وأنت صديق عزيز جدا. الله يحفظكم. وإحنا سعيدين لما نشوفك سعيد. والله أنا سعيد لما نشوفك تعود للمنتخب وتشكل الفارق مع المنتخب. الحمد لله. ألف الله يحفظكم. شكرا لكم. شكرا جزيلا. مبروك. هذه خذ الذهب معك، البضاعة خذ البضاعة. وهذا علم منتخب المغرب، هذا علم منتخب المغرب تبع ريان. أو شوف انت كما شفتوا خوتي خواتاتي في الفيديو هذا، كاينين الناس اللي قالك ان شاء الله المره الجايه الاردن والتوفيق للاردن. كما شفتوا المعلق ديال النهار ديال الشوبير قال لك المغرب ما شاء الله راه غادي مزيان، قال لك الاردن غادي كيصور راسو كيقول لك حنا فين رايحين حنا. المهم عاود كما كتشوفوا التصريحات ديال الاردنيين قال لك هازنا البلاد ديالنا وبالتوفيق الف مبروك للمغرب. بحال هاد الشعوب هادو هما اللي ربي كيرزقهم، علاش؟ لأنهم ما كيكونوش حاقدين، كيكون باغي لراسو الخير، بس كاين اللي كيشوف الخير عند شي واحد اخر كيقول لك كيشوفو كيقول لك بصحته يستاهل والله يرزقو. حنا الحمد لله هذا الشيء هذا ما جاش بالنعاس، جا بالخدمه وبالمجهود ديال سيدنا والناس اللي وراء سيدنا، هي باش وصلنا لهذه النتيجه هذه. وان شاء الله كاين نتائج كثيره اللي بغيت نقول المسؤول الموظف المغربي والمواطن المغربي، هذا الشيء هذا ما جاش بالنعاس، لازم الخدمه. اذا خصنا نزيدو نخدمو، نخليو الحسابات، نخليو
الحق يخليو غير خليو الامور خليو اي حاجه تولي المصلحه العامه هي اول حاجه. المصلحه الذاتيه هي الاولى. الله اكبر بالملك وتحيه لكم. الى فيديو اخر ما تنساوش بارطاجيو جيم، ما تنساوش خلونا تعليقات ومعكم فوق الجدار عطيناكم نزيد شوف